وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فتكلمنا في الدرس الماضي عن أدوات النصب، وقلنا إن أدوات النصب المتفق عليها هي 4. ما هي بدر؟ أن وكي ولن وإذا. في قوله تعالى لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، أين الشاهد في هذه الآية على ما ذكرناه بالأمس؟ لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. نعم. كيف؟ لن تنالوا. طيب، أعرف الفعل تنالوا. لم تعمل في الفعل الذي بعدها. كيف عرفت ذلك؟ ها؟ كيف عرفت أن الفعل غير منصوب؟ لن تنالوا خاطب جماعة. هذا فعل مضارع اتصلت به واو الجماعة، كيف يعرف؟ نعم. علامة نصبه حذف النون. أحسنت، لأنه من الأفعال الخمسة، كم من الأفعال الخمسة المختومة والذي يتصل بها أو يتصل بالفعل المضارع بآخره ألف الاثنين أو واو الجماعة أو ياء المخاطبة. حتى تنفقوا مما تحبون، في شاهد هنا على ما ذكرناه بالأمس. ناصر، تنفقوا، أعرف تنفقوا. إيه، مرفوع ولا منصوب ولا مجزوم؟ منصوب، علامة نصب حذف النون، والناصب له إما حتى كما ذكر المؤلف، أو منصوب بأن مضمرة بعد حتى. طيب، في قوله تعالى لكي لا تأسوا على ما فاتكم، أين الشاهد في هذه الآية؟ لكي لا تأسوا على ما فاتكم. نعم. تأسوا، أعرف تأسوا. علامة نصب حذف. ما الذي نصبه؟ كي. أحسنت، كي هنا هي الناصبة. طيب، في قوله تعالى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله. نعم، حتى تفيء. طيب، حتى هنا بمعنى إلى أو بمعنى التعليل؟ قاتلوا التي تبغي إلى أن تفيء إلى أمر الله، ويحتمل أنها للتعليل. قاتلوا التي تبغي لأجل أن تفيء إلى أمر الله كما ذكر المفسرون. نبدأ اليوم إن شاء الله بأدوات الجزم. وزع هذه الورقة. تفضل يا ناصر. يقصد به المصدر، يقصد به المصدر. أي اسم خالص من معنى الفعل. يعني عندنا المصدر دال على معنى، لكنه معنى ليس كالمعنى الموجود في الفعل. الفعل هذه زائدة. يعني أنه غير مقترن بزمن، غير مقترن بزمن. ما في الصورة.
ها؟ مسلم إشراف البيت. ابن مالك يقول المصدر اسم ما سوى الزمان من مدلولي الفعل كأمن من أمن. الفعل يدل على معنى ويدل على زمن. يدل على معنى، ذهب يدل على الذهاب، معنى الذهاب. الزمن إما ماضي أو حاضر أو مستقبل، أو نقول ماضي أو مضارع أو مستقبل. المصدر يدل على المعنى فقط. القيام والقعود، متى حصل القيام؟ هل هو في الزمن الماضي الحاضر؟ نفس الكلمة لا تدل على زمن، نفس المصدر لا يدل على زمن. إذا المصدر اسم دال على معنى غير مقترن بزمن. فالمصادر كلها معاني، المصادر في اللغة العربية كلها معاني. الاسم إما أن يكون اسم ذات يعني يدل على شيء محسوس، أو دال على معنى. المصادر داخلة في المعاني. أما الأشياء المحسوسة مثل قلم، كتاب، جدار، مسجد، ورقة، أشياء محسوسة تحسها يعني الحواس الخمس أو بإحدى الحواس الخمس، بالرؤية أو بالذوق أو باللمس، هذه يسمونها أسماء الذوات أو يسمونها أسماء الجثث، جثة. القسم الثاني المعاني دالة على معنى، مثل الحمد، الشكر، هل هو شيء محسوس يتذوق يلمس باليد؟ لا، معنى من المعاني. فالمصادر داخلة في هذا الباب. المصادر كلها معاني، لكن الفرق بينها وبين الفعل أنها لا تدل على زمن، لا تدل على زمن. والغالب أن لفظ المصدر يكون من لفظ الفعل. شربا مأخوذا من الفعل الماضي شربا، قياما مأخوذا من الفعل قام. يعني حروفه الأصلية هي حروف الفعل تماما. يعني هذا هو المصدر باختصار. وإن شئت فقل أن تسبق هذه الأدوات بالمصدر، لا تدخل نفسك يعني في وش معنى كلمة خالص من معنى الفعل أو نحو ذلك. واضح يا ناصر ولا في سؤال قبل نبدأ؟ نعم. هي تتصل بها، هي لام التعليل، هي لام التعليل، هي لام التعليل. طيب، اليوم نأخذ جوازم الفعل المضارع. درسنا اليوم كله يتعلق بالفعل المضارع، ليس له أي علاقة بالفعل الماضي ولا فعل الأمر ولا بالأسماء، إنما هو مختص بالفعل المضارع. جوازم الفعل المضارع يعني الأدوات التي تدخل على الفعل المضارع فتجزمه، وعلامات الجزم كما مر معنا إما السكون أو حذف النون أو حذف حرف العلة على حسب نوع الفعل. المؤلف هنا أكثر من الكلام على الجوازم، فقال عندك الجوازم 18: لم، ولما، وألم، وألم، ولام الأمر، والدعاء، ولا في النهي والدعاء، وإن، وما، ومهما، ومن، وإذما، إلى آخر ما ذكر. بعضها يعني متفق عليها أنها جوازم، وبعضها يعني يخالف فيها المؤلف رحمه الله. فقوله مثلا ألم وألمنا، ومثل لذلك في بعض الكتب بقوله تعالى ألم نشرح لك صدرك. نشرح فعل مضارع مجزوم والجازم له ألم. هذا يخالف فيه المؤلف كما خالفه كثير من النحاة، وأن ألم، كلمة ألم مكونة من شيئين: همزة الاستفهام ولم الجازمة. كذلك قوله ألمنا هي في الحقيقة مكونة من شيئين: من همزة الاستفهام ولما. كذلك قوله لام الأمر والدعاء هي لام واحدة، لكن أحيانا يقال الأمر إذا كان الطلب من أدنى إلى أعلى، أو من أعلى إلى أدنى يسمى الطلب، وإذا كان من أدنى إلى أعلى يسمونه الدعاء من باب التأدب، كما مثلوا لذلك بقوله تعالى
قول أهل النار ليقضي علينا ربك، يقولونه لمالك خازن النار ليقضي علينا ربك، يدعون أن يقضى عليهم وألا يعذبوا. هذه تسمى هي لام الأمر، لكن من باب التأدب مع الله سبحانه وتعالى سماها المؤلف وسماها غيره لام الدعاء. كذلك نفس الشيء لا الناهية هي نهي، لكنه من باب التأدب. يقال لا الناهية إذا كانت من أعلى إلى أدنى، شخص مثلا أعلى منك أو أكبر منك ينهاك، هذه نسميها نهي. إذا كانت من باب الدعاء يسمونها أو يسمون الأسلوب أسلوب دعاء من باب التأدب، كما في قوله تعالى ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. هم لا يطلبون من الله أو ينهونه أن يؤاخذهم بما كسبوا، لا، إنما هذا يقولونه من باب الدعاء، دعاء الله سبحانه وتعالى، وإلا هي في الحقيقة لام واحدة. طبعا أدوات الجزم تنقسم إلى قسمين، القسم الأول أدوات تجزم فعلا واحدا فقط، كما هو مذكور عندك في موضح عندك في الورقة، أدوات تجزم فعلا واحدا فقط وهي أربعة: لم ولما ولام الأمر ولا الناهية. لم ماذا تفيد؟ قال عندك حرف نفي وجزم وقلب. قال تعالى لم يلد ولم يولد، لم يلد ولم يولد. حرف نفي تنفي الولادة والولد لله سبحانه وتعالى. وجزم تجزم الفعل المضارع مجزوم علامة جزمه السكون. وقلب تقلب الفعل المضارع من مضارع إلى ماضي. فإذا قلت مثلا لم يذهب محمد، هذا في المستقبل ولا في الماضي؟ في الماضي. لم يذهب تتكلم عن شيء ماضي وانتهى. لذلك كثير ما يحصل خلل عند الطلاب في هذا. تعطيه جملة لم يذهب خالد أو لم يدرس علي، أعرب الفعل يدرس، يقول لك فعل ماضي مبني على السكون. لماذا؟ لأنه فعل ماضي، يتكلم عن الماضي، شيء ماضي. المضي هنا لم يأتي من ذات الفعل، إنما جاء بسبب دخول لم، قلبته من الحاضر إلى الماضي. هذا معنى قوله قلب. لما مثلها تماما، حرف نفي وجزم وقلب. المثال حضر الطلاب ولما يحضر معلمهم. يحضر فعل مضارع مجزوم بلم وعلامة جزمه السكون. نفى حضور المعلم وجزمت هذه الأداة وقلبه إلى الماضي. لم يحضر يعني في الوقت الماضي، إما القريب أو البعيد. لكن ما الفرق بين لم ولما؟ مذكور عندك في الورقة. والفرق بينهما أن المنفي بلم يحتمل استمرار نفيه إلى زمن الحال ويحتمل انقطاعه قبله. فإذا قلت لم يذهب خالد، أنت نفيت ذهاب خالد، لكن هل حصل الذهاب بعد ذلك؟ محتمل أنه ذهب بعد كلامك أو بعد ذلك. إذا قلت مثلا لم يذهب خالد بالأمس إلى المدرسة، أو لم يذهب خالد إلى المدرسة، نفيت ذهابه، لكن يحتمل أنه ذهب بعد ذلك، لا تدري عنه. طيب، ويحتمل أنه استمر عدم ذهابه إلى هذه اللحظة، يحتمل هذا وهذا. لكن بالنسبة لما قال يلزم منه استمرار نفيه إلى الحال، إلى حين نطقك بهذه الجملة. حضر الطلاب ولما يحضر معلمهم، يعني إلى هذه اللحظة، إلى حين نطقك بهذه الجملة المعلم لم يحضر. أما لم فلا تفيد ذلك، تحتمل هذا وتحتمل أنه جاء بعد ذلك. أيضا من الأشياء تتعلق بلما أنك عندما تقول
حضر الطلاب ولما يحضر معلمهم. هذه تفيد أن حضور المعلم متوقع ومتحقق وقريب، يعني هو إلى الآن لم يحضر صح، لكنه سيأتي بعد قليل. هذه من الأشياء التي تفيدها لما. طيب، الأداة الثالثة يسمونها لام الأمر. لام الأمر، قال تعالى لينفق ذو سعة من سعته. هذا فعل مضارع مجزوم علامة جزم السكون، الذي جزمه لام الأمر. لام دالة على الطلب، تطلب من شخص لتذهب إلى المدرسة، لتجلس معنا، لتسافر إلى مكة. هذه اللام تدخل على الفعل المضارع فتجزمه، ودالة على الطلب، تطلب منه أن يفعل شيئا ما. لا الناهية، قال تعالى لا تحزن إن الله معنا. لا، هذه يسمونها لا الناهية. تحزن فعل مضارع مجزوم علامة جزمه السكون، سبق بلا الناهية. لا الناهية تدل على يعني طلب الكف عن شيء معين. لا تذهب، لا تلعب، لا تجلس، لا تأكل، تنهاه عن الأكل وعن الشرب وغير ذلك. وهاتان الأداتان تخلصان زمن المضارع إلى المستقبل. ينفق ذو سعة من سعته يعني في المستقبل. لتذهب معنا إلى الدرس في المستقبل. لا تلعب الآن، أو لا تلعب بالكرة، أو لا تأكل ما يضرك. كل هذا دال على المستقبل. طيب، هذه الأدوات فقط هي التي تجزم فعلا واحدا، فعل مضارع واحد فقط، وذكرها المؤلف عندك في الكتاب. عندنا أدوات أخرى تجزم أيضا الفعل المضارع، لكنها تجزم فعلين، يعني تعمل في فعلين. تعمل في فعلين. الأول يسمى فعل الشرط، ويسمون هذه الأدوات يسمونها أدوات الشرط. يسمونها في علم النحو أدوات الشرط، تجزم فعلين. الأول يسمى فعل الشرط، والثاني يسمى جواب الشرط. ولا بد منهما في الجملة، يعني لا تتم الجملة ولا تكون مفيدة إلا بالفعل والجواب، بفعل الشرط وجواب الشرط. وهي الأدوات المذكورة عندك 12 أداة. الأداة الأولى إن، قال تعالى إن يشأ يذهبكم. يشأ فعل الشرط مجزوم علامة جزمه السكون، ويذهبكم جواب الشرط مجزوم علامة جزمه السكون على الباء. لو قلت مثلا إن يشاء وسكت، كلام تام ومفيد؟ لا، غير مفيد، لا بد من جواب الشرط. إذا لا بد من هذين الفعلين. الثاني ما، وما تفعل من خير، الجواب يعلمه الله. تفعل فعل مضارع مجزوم علامة جزمه، فعل الشرط مجزوم علامة جزم حذف النون، ويعلمه السكون عندكم فوق اللام، ها؟ لا، يكون فوق الميم. السكون يكون فوق الميم، يعني هي الحرف الأخير من الفعل. يعلمه الله، جواب الشرط مجزوم علامة جزمه السكون. ما الذي جزمه؟ أداة الشرط ما. هذه الأداة تجزم فعلين. الأداة الثالثة من يجتهد ينجح. يجتهد فعل مضارع فعل الشرط مجزوم علامة جزمه السكون، وينجح جواب الشرط مجزوم علامة جزمه السكون. مهما تفعل من خير تجده عند الله. تفعل هذا فعل الشرط مجزوم، وتجده جواب الشرط مجزوم أيضا. هذه الأدوات مذكورة ومشهورة
في الكتاب وفي السنة وفي أشعار العرب. الأداة الخامسة إذ، وهي قليلة الاستعمال عند العرب، قليلة الاستعمال عند العرب، وهي بمعنى إن، بمعنى إن تماما. إذ ما تكسل تخسر، فعل الشرط تكسل وجواب الشرط تخسر، هي بمعنى إن، يعني يصح أن تقول إن تكسل تخسر. مذكورة في لغة العرب لكن استعمالها قليل، ليس يعني مهما ومن وإن، لا، استعمالها قليل. السادسة أي، المثال أيا تكرم أكرم، يعني أي شخص تكرمه فأنا أيضا أكرمه. تكرم فعل الشرط مجزوم علامة جزمه السكون، وأكرم أيضا جواب الشرط مجزوم علامة جزمه السكون. الأداة السابعة متى، مثالها متى تزرني أكرمك، تزرني فعل الشرط مجزوم، وأكرمك جواب الشرط مجزوم. الأداة التاسعة أيان، أيان تطع ربك يساعدك. يقولون إن أيان هي في الأصل مكونة من شيئين، أي وآن، يعني أي آن تطع ربك يساعدك. من كثرة الاستعمال أدغمت إحداهما بالأخرى صارت أيانا، يعني أي آن دال على يعني الظرفية، يعني في أي وقت تطيع ربك فإن الله سبحانه وتعالى يساعدك. تطع فعل الشرط مجزوم علامة جزمه السكون، يساعدك جواب الشرط مجزوم علامة جزمه السكون. تطع، ما أصل هذا الفعل؟ ها؟ أطاع ولا طاعة؟ ها؟ الفعل المضارع يطيع، أين الياء؟ ليش؟ أحسنت، حذفت لالتقاء الساكنين. أيان تطيع، عين ساكنة لأجل جزم، والياء ساكنة حركتها السكون، التقى ساكنان يحذف حرف العلة، يحذف حرف العلة لأنه حرف ضعيف، لذلك صارت تطيع. طيب أينما تكونوا يدرككم الموت. تكونوا فعل الشرط مجزوم علامة جزم حذف النون لأنهم من الأفعال الخمسة، ويدرككم جواب الشرط مجزوم علامة جزمه السكون. أن يجلس طالب العلم يحترم، يعني في أي مكان يجلس طالب العلم يحترم. أن هذه أداة الشرط، ويجلس فعل الشرط مجزوم، ويحترم جواب الشرط مجزوم علامة جزمه السكون. كيفما تجلس أجلس، كيفما تجلس أجلس. كيفما هذه أيضا أداة شرط، وفيها خلاف بين النحاة. بعضهم يرى أنها يعني غير جازمة، وبعضهم يرى أنها جازمة على حسب يعني المقرر، والأكثر أنها تكون جازمة. تجلس فعل الشرط مجزوم علامة جزمه السكون، وأجلس جواب الشرط مجزوم علامة جزم السكون. تضع فوق كلمة أجلس رقم 3 بين قوسين، أنا نسيت نضع هذا الرقم، رقم 3 بين قوسين، ومشار إليه في الحاشية. قال عندك يشترط في فعلي كيفما أن يتفق لفظا ومعنى، يعني المشهور في لغة العرب عند استعمالهم لهذه الأداة وعند ذكرهم لفعل الشرط وجواب الشرط أن يتفق في اللفظ والمعنى، يعني هذا المسموع أو أكثر المسموع عن العرب. فلا يصلح أن تقول كيفما تجلس أقعد، وكيفما تذهب أجيء مثلا،
لا، فعل الشرط يكون نفس جواب الشرط في اللفظ وفي المعنى. هذا المشهور والمسموع في لغة العرب. الأداة الأخيرة حيثما تستقم يقدر لك الله نجاحا في غابر الأزمان. فعل الشرط تستقم وجواب الشرط يقدر، كلاهما مجزوما. هذه تقريبا أدوات الشرط التي تجزم فعلين. ذكر المؤلف عندك قال وإذا في الشعر خاصة، أو وإذا في الشعر خاصة. إذا بعضهم يرى أنها غير جازمة، هي أداة شرط لكنها لا تجزم، والمؤلف وبعض الكوفيين يرون أنها جازمة، ومثلوا لذلك بقول الشاعر وإذا تصبك خصاصة فتجملي أو فتحملي. تصبك فعل الشرط وتحملي جواب الشرط، لكنهم قالوا هذا في الشعر لم يسمع إلا في هذا البيت. أما في يعني منثور كلام العرب فلم يسمع مثل هذا الكلام، ولذلك بعضهم أو كثير منهم لم يدخلها في أدوات الجزم التي تجزم فعلين. هذا ملخص ما يتعلق بأدوات الجزم للفعل المضارع. طيب، في الحاشية عندك رقم 1 قال لام الأمر مكسورة. لام الأمر التي تدخل على الفعل المضارع فتجزمه تكون مكسورة إلا إذا وقعت بعد الواو أو الفاء أو ثم، فالأكثر تسكين هذه اللام كما ورد في القرآن. يعني إذا جاءت لام الأمر إذا جاءت لوحدها دون أن تسبق بأدوات العطف الثلاثة ثم والفاء والواو فإنك تكسر هذه اللام تكون مكسورة. أما إذا سبقت بأدوات العطف فإنك تسكن هذه اللام كما هو الوارد في القرآن. قال تعالى وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. هذه لام الأمر. المعروف أن لام الأمر تكون مكسورة، لكن هنا سكنت لأنها سبقت بالفاء العاطفة، بالفاء العاطفة، فهنا تسكن هذه اللام، تكون لام أمر لكنها تكون ساكنة في هذا الموضع. والآية الأخرى ثم ليقضوا تفتهم. لام الأمر سكنت لأنها سبقت بثم. وليوفوا نذورهم، أيضا هذه لام الأمر سكنت لأنها سبقت بالواو. طيب، هل معنى ذلك أن هذه اللام لا تكون مكسورة بعد هذه الأدوات؟ هل معنى هذا الكلام، انتبه للسؤال، أن تكون لام الأمر غير مكسورة بعد هذه الحروف الثلاثة، يعني ما يجوز نكسرها، أو أنه يجوز أن تكسر لكن يكون لها معنى آخر غير الأمر، ويكون للفعل إعراب آخر غير إعراب إذا دخلت عليه لام الأمر؟ أحسنت. إذا كسرت اللام بعد هذه الأدوات فتكون للتعليل، ويختلف هنا الحكم الإعرابي. عندك قال فإن جاءت مكسورة فهي للتعليل، وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم. جاءتنا الواو العاطفة وبعدها اللام مكسورة. هذه اللام ليست للأمر بل هي للتعليل، ولأجل أن ينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم. لأجل أن ينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم. وهنا أيضا يختلف الحكم الإعرابي. هنا هذا يكون شاهدا لما ذكرناه بالأمس على أدوات النصب. ولينذروا هذه لام التعليل
اتصلت بفعل مضارع، وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم، هذه مثلها. فيكون هنا فعل مضارع منصوب علامة نصب حذف النون الذي نصبه إما لام التعليل كما هو رأي المؤلف، أو منصوب بأن مضمرة بعد لام التعليل، ولأن ينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم. بينما في قوله تعالى وفي ذلك فليتنافس المتنافسون، هنا لا تقل إن الفعل المضارع منصوب، والفعل المضارع مجزوم بلام الأمر وعلامة جزمه السكون. وكذلك في قوله ثم ليقضوا، فعل مضارع مجزوم علامة جزم حذف النون لاتصاله بلام الأمر، فينتبه لهذا. أدوات الشرط التي تجزم فعلين كلها أسماء إلا إن الشرطية وإذ ما، فهما حرفان. هل هذا الكلام له أثر؟ يعني إذا قلت إن وإذ ما حروف، وما ومن ومهما ومتى وأيان إلى آخره أسماء، هل لهذا الخلاف يعني أثر، أو لهذا التقرير أثر؟ طيب يعني يقول واحد يعني وش يصير؟ يقول صار حرف وصار اسم، وش ماذا يكون؟ نعم، كيف؟ يعني إذا كان اسما سيكون له حكم إعرابي، إما مبتدا أو فاعل أو غير ذلك. أما إذا كان حرفا فلا محل له من الإعراب. فإن الشرطية دائما حرف مبني على السكون لا محل له من الإعراب، لكن عندك ما ومن ومهما وأي ومتى إلى آخره، هذه لها محل من الإعراب، لها محل مبني على السكون في محل ربما رفع مبتدا، أو في محل نصب، في محل رفع فاعل أو غير ذلك، على حسب ما يقتضيه المقام. لأن الأسماء لها إعراب، أسماء الأصل فيها الإعراب كما ذكرنا سابقا. طيب، هل معنى ذلك أن هذه الأدوات لا يأتي بعدها فعل ماض التي تجزم فعلين؟ التي تجزم فعلا واحدا لا يأتي بعدها إلا فعل مضارع، لا يأتي بعدها إلا فعل مضارع. الأدوات التي تجزم فعلا واحدا لا يأتي بعدها إلا فعل مضارع. لو جاء بعد الأدوات التي تجزم فعلا واحدا، لو جاء بعدها ماضي، مثل قولك لما جاء محمد أكرمته، والله الأستاذ قال لنا أن لما ما تدخل إلا على الفعل المضارع، وشلون الحين دخلت على الفعل الماضي؟ لا، أنا أقصد المثال هذا، لما جاء محمد أكرمته. ها؟ لا، نقول إن لما هذه غير لما التي نتكلم عنها، يكون لها معنى آخر. يقولون لما هذه تفيد الظرفية، يعني حين جاء محمد أكرمته، وهذه لما غير لما المذكورة عندنا. وهذا ستجده كثيرا في حروف المعاني، الأدوات، أدوات الشرط وأدوات الاستفهام. لو رجعت إلى كتب المعاني ستجد أن لهذه الأدوات استعمالات كثيرة، لكنهم يضعون ضوابط لأجل أن تميز بينها متى تدخل على الفعل الماضي، متى تدخل على الفعل المضارع، كيف أعرف أن هذه لما هي التي تجزم في الفعل المضارع أو لما غيرها مثلا. هناك ضوابط لها. طيب، الأدوات التي تجزم فعلين هل يمكن أن تدخل على الفعل الماضي مثلا؟ نعم، مثاله كيف؟
ذهبت إلى المدرسة مبكرا كافأتك. وين فعل الشرط؟ فعل الشرط وجواب الشرط كافأتك. طيب ماضي ولا مضارع؟ ماضي. إذن هذه الأدوات يمكن أن تدخل على الفعل الماضي، لكن الإعراب يختلف. إذا دخلت على الفعل المضارع فتقول فعل الشرط مجزوم علامة جزمه كذا. لكن إذا دخلت على الفعل الماضي سيختلف الإعراب. فالمثال اللي ذكره الأخ: إن ذهبت إلى المدرسة مبكرا كافأتك. ذهب فعل ماضي مبني على السكون، مبني على السكون في محل جزم فعل الشرط. كافأتك فعل ماضي مبني على السكون في محل جزم جواب الشرط. من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. من هذه أداة شرط دخلت على فعل ماضي. من قام فعل ماضي مبني على الفتح في محل جزم فعل الشرط. غفر فعل ماضي مبني على الفتح في محل جزم جواب الشرط. إذن هذه الأدوات يمكن أن تدخل على الفعل الماضي الفعل المضارع، ويمكن أن تدخل على الفعل الماضي، لكن الحكم الإعرابي يختلف. لكن الأصل في هذه الأدوات أدوات الجزم أن تدخل على الفعل المضارع، لأن الجزم مختص بالفعل المضارع. المجزوم هو الفعل المضارع، والفعل المضارع معرب ولا مبني؟ إذن الأصل فيما يأتي بعد هذه الأدوات أن يكون معربا. فإذا جاءنا شيء مبني لابد أن نبين محله الإعرابي، لأن الأصل أن يكون هذا المكان يكون لفعل معرب. ولو جاءنا مبني لابد أن نبين الحكم الإعرابي لهذا المبني. كما قلنا سابقا في المثال: هذا مجتهد. هذا مجتهد، هذا اسم إشارة مبني على السكون. الأصل في الأسماء أن تكون معربة ولا مبنية؟ معربة، والبناء طارئ عليها. إذن سنبين حكمه من ناحية اللفظ، ثم نبين محله الإعرابي، لأن الأصل أن يكون الاسم معربا، فنقول في محل رفع مبتدأ. كذلك هنا أدوات الشرط التي تجزم فعلين، الأصل في فعل الشرط وجواب الشرط أن يكون فعلا معربا. فإذا جاءنا المبني فالبناء طارئ في هذا المكان، في هذا الموضع، فلا بد أن نبين محله الإعرابي. قال تعالى: وإن عدتم عدنا. عدتم فعل ماضي وعدنا فعل ماضي أيضا. وأيضا في قوله تعالى: وإن تعودوا نعود. هنا تعود فعل مضارع مجزوم علامة جزمه حذف النون، ونعود جواب الشرط مجزوم علامة جزمه السكون. هذا على الأصل. لكن لو جاءنا ماضي فلا بد أن نبين حكمه من ناحية اللفظ ومحله الإعرابي، لأن الأصل في المحل بعد هذه الأدوات أن يكون خاصا بالمعرب، ولكن البناء طارئ عليه. هذا ما يتعلق بجوازم الفعل المضارع. في سؤال فيما يتعلق بهذه الأدوات؟ وإن عدتم عدنا. عدتم فعل ماضي، إن حرف شرط مبني على السكون لا محل له من الإعراب. عدتم فعل ماضي مبني في محل جزم جواب الشرط. عدنا
أيضا فعل ماضي مبني في محل جزم جواب الشرط. لابد أن نبين المحل هنا، لأن الأصل فيما يأتي بعد هذه الأدوات أن يكون معربا. لو جاءنا شيء مبني لابد نبين محل هذا المبني، محله من الإعراب. نعم. كيف؟ يعني لا مكان له من الإعراب. لو أردت أن تعربه فاعل مبتدا خبر ما ينطبق عليه شيء من هذه الإعرابات. إيه لا يدخل عليه. نعم لا يتغير. إيه نعم. في سؤال؟ نعم. ها؟ وإن تطيعوه تهتدوا. تطيعوا هذا فعل ماضي ولا مضارع ولا أمر يا أبا السعيد؟ ها؟ ماضي مضارع وجوب التاء. إذن يكون مجزوم ولا مبني هنا؟ ها؟ مجزوم، علامة جزمه حذف النون. أحسنت. تهتدوا جواب الشرط مجزوم، علامة جزمه حذف النون. أحسنت، لأنه من الأفعال الخمسة. طيب، هل تريدون أن ندخل في المرفوعات أو نقف؟ ها؟ كيف؟ ولا نعطيكم واجب؟ من يوزع هذه الأوراق؟ لا، هذا الواجب الأول. أي واجب؟ هذا الواجب الثاني. ها؟ كيف؟ شو النظام؟ هو الأصل ساعة. لا، هي إلى الخميس، يعني غدا آخر بس، لكن أظن ما يمدينا نخلص. ها؟ حتى لو كملنا ما احنا مخلصين، يعني باقي عندنا مرفوعات الأسماء 7، كل واحد لازم نشرح. المنصوبات كذلك، الواحد يحتاج إلى شرح. ها؟ إلى رمضان لما نخلص يعني ما أدري، تحتاج وقت يا حبيبي. نعم. كيف؟ فعل الأمر لام الأمر التي تدخل على الفعل المضارع الأصل فيها أن تكون مكسورة. الأصل هنا. كيف؟ اللام هي لا تسكن إلا بعد هذه الأدوات. هي معناها الأمر، المعنى الأمر. نعم. الأمر يأمره بأن ينفق. هي مكسورة. هنا اللام مكسورة، لم تسبق بالواو ولا ثم ولا الفاء. لا تسكن إلا بعد هذه الأدوات الثلاث فقط، تفريقا بينها وبين لام التعليل. طيب، هذا واجب تأتون به غدا أو إن شئتم الآن كيف شئتم. السؤال الأول التمرين يقول: ميز الأسماء والأفعال التي في العبارات الآتية. ميز كل نوع من أنواع الأفعال مع ذكر العلامة التي استدللت بها على اسمية الكلمة أو فعليتها. تضع لك جدول في هذه الورقة، تقسمه إلى 3 خانات: الكلمة، نوعها، علامتها. تذكر الكلمة ثم تبين نوعها، هل هي اسم أو فعل،
هل هو الفعل فعل ماضي أو مضارع أو أمر، ثم تبين الأداة أو العلامة التي استدللت بها على أن هذه الكلمة اسم أو فعل، اسم أو فعل، لم يذكر الحروف. الخانة الأولى الكلمة، استخرج الكلمة من هنا تضعها، ثم أمامها نوع الكلمة هل هي اسم أو فعل، ثم تستدل بالعلامة المذكورة في الكلمة على أنها فعل أو اسم. أضرب لك مثالا، الآية قال عندك إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفو عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. تبدو مثلا هذه كلمة، هل هي اسم أو فعل؟ فعل. كيف عرفت أنها فعل؟ ابتدأت بالتاء. هكذا تكون طريقة الجواب. استخرج ما شئت من الأفعال والأسماء، شئت أن تستخرجها كلها أو تستخرج بعضها، وتأتي بالإجابة غدا ولا اليوم؟ يمدينا نصحح. ها؟ نكمل المرفوعات يا ناصر. مرفوعات تبي تاخذ منا وقت، ذكرها 7، أنا بحاول ألخصها، يعني لو ما شرحتها بحاول ألخصها نفس طريقة الأبراج، بس ما أدري عاد يمدينا أكتبها بالكمبيوتر أو لا، لكن أحاول ألخصها أكتبها بخط اليد ووزعها غدا إن شاء الله. وإذا تمكنت أيضا لخصت المنصوبات، لكن المرفوعات هي اللي الآن يعني شبه منتهية، لكنها بحاجة إلى بعض الإضافات آتي بها غدا، لكن المنصوبات لا أدري هل أستطيع أو لا أستطيع، لكن نأخذها يعني باختصار. المرفوعات 7، المرفوعات الأسماء المرفوعة يقصد، المؤلف يقصد الأسماء المرفوعة 7، المرفوعات من الأسماء 7. الأول الفاعل، والثاني المفعول الذي لم يسمى فاعله ويسميه النحاة نائب الفاعل، والمبتدأ وخبر المبتدأ واسم كان وأخواتها وخبر إن وأخواتها والتوابع أو التابع للمرفوع. والتوابع 4: النعت والعطف والتوكيد والبدل. سميت توابع لأنها تتبع ما قبلها في الإعراب، إن كان مرفوعا فهي مرفوعة، وإن كان منصوبا فهي منصوبة، وإن كان مجرورا فهي مجرورة. ولذلك القسم الأخير التابع ذا ستلاحظ أن المؤلف سيكرره في المرفوعات والمنصوبات والمجرورات. مذكورة عندك في الكتاب 4: النعت يقصد به الصفة، والعطف عطف يعني بالأدوات، الواو ثم الفاء وسائر أدوات العطف. والتوكيد هذا له ألفاظ، توكيد يسمونه توكيد لفظي وتوكيد معنوي. التوكيد المعنوي ألفاظه محصورة، وهي العين والنفس وكل وكلا وجميع وعامة. جاء الطالب نفسه مثلا، نفسه هنا توكيد أو عينه. جاء الطلاب كلهم، جاء الطالبان كلاهما، جاء الطلاب جميعهم. ألفاظ التوكيد المعنوي محصورة. والتوكيد اللفظي أن يكرر نفس اللفظ من اسم أو فعل. جاء محمد محمد، جاء الطالب، هذا يسمونه التوكيد اللفظي. البدل إبدال كلمة من كلمة. جاء زيد أخوك مثلا، زيد فاعل وأخوك بدل. لو وضعت كلمة أخوك مكان زيد استقامت الجملة، تقول جاء أخوك. ولذلك هم يقولون البدل يأخذ حكم المبدل منه، يأخذ حكمه.
نفس الحكم. جاء زيد أخوك يصح أن تقول جاء أخوك. طيب، الفاعل عرفه المؤلف بقوله الاسم المرفوع المذكور قبله فعله. هذا هو الفاعل باختصار، يعني اختصره المؤلف. المذكور قبله اسم، أن يكون اسما وأن يكون مرفوعا وأن يذكر الفعل قبله، يعني هو من قام بالفعل. كل من قام بالفعل يسمى فاعلا. جاء أخوك، من الذي جاء؟ من الذي فعل المجيء؟ أخوك، إذن أخوك فاعل. ضرب خالد صالحا، خالد هنا فاعل، هو الذي فعل الضرب. أكل سليمان الطعام، من الذي فعل الأكل؟ سليمان، إذا سليمان فاعل مرفوع على رفعه الضم. ويجب أن يذكر قبله فعله، ما يتأخر الفعل. فإذا قلت مثلا جاء خالد، جاء فعل ماضي مبني على الفتح، خالد هو الذي فعل المجيء، فاعل مرفوع على رفعه الضمة. لو قدمت قلت خالد جاء، كيف سنفرد خالد؟ هل نقول انه فاعل مقدم؟ يقولون لا، لا يصح، لأن الفاعل لا يتقدم على فعله. الفاعل دائما يكون بعد الفعل، الفعل دائما يكون قبله. وهنا سيختلف الإعراب. قل خالد في هذا المثال خالد جاء، يقول خالد مبتدأ مرفوع على رفعه الضمة، وجاء فعل ماضي والفاعل مستتر تقديره هو يعود على خالد، والجملة من الفعل والفاعل في محل رفع خبر المبتدأ. ولذلك هنا قيدها المؤلف بقوله الاسم المرفوع المذكور قبله فعله، وهو من قام بالفعل. هذا تعريفه باختصار، وإلا في الكتب المطولة عندهم تعريف دقيق له، وهو قولهم اسم مسند إليه فعل تام مبني للمعلوم أو شبه فعل. هذا هو الضابط الدقيق لتعريف الفاعل، أن يكون اسما مسند إليه فعل تام. إذا قلت جاء محمد، أين الاسم في هذه الجملة؟ محمد. محمد هنا هو الفاعل، أسندنا إليه الفعل جاء، أسند إليه المجيء. هذا معنى قوله مسند إليه فعل، يعني أسندنا إليه المجيء، يعني هو الذي فعل المجيء. فيكون الفعل مسند والفاعل مسند إليه، الفاعل مسند إليه. ضرب خالد عليا، خالد فاعل مرفوع أسند إليه الضرب، الفعل ضرب مسند وخالد مسند إليه، أسند إليه الضرب. فعل تام، ايش يقصدون بالتام؟ ها؟ كيف؟ غير الناقص. وش هو الناقص؟ اللي تنقص حروفه يعني؟ ها؟ كان وأخواتها، يريدون بقولهم تام حتى تخرج كان وأخواتها. الأفعال يسمونها الأفعال الناقصة 13 فعلا، لأن هذه الأفعال إذا جاءت في الجملة لن يكون عندنا فاعل، سيكون عندنا اسم كان وخبر كان. كان محمد مجتهدا، ما تجي تقول لي محمد فاعل لأنها سبقت بفعل وهو مرفوع، لا، محمد هنا اسم كان مرفوع ومجتهدا خبر كان مرفوع. فأرادوا بقولهم تام أن يخرجوا الأفعال الناقصة، أن الأفعال الناقصة لها اسم ولها خبر، ليس لها فاعل.
فعل تام مبني للمعلوم. لماذا قيدوه بهذا القيد؟ شو معنى مبني للمعلوم؟ أحسنت. لأجل أن يخرجوا الفعل المبني للمجهول، لأنه إذا كان عندنا فعل مبني للمجهول سيتغير الحكم الإعرابي في الاسم الذي بعده. فإذا قلت ضرب محمد خالدا، الفعل هنا مبني للمعلوم ولا للمجهول؟ للمعلوم، لأن الفاعل معلوم ندري من هو الضارب، ولذلك سموه فعلا مبنيا للمعلوم. لكن إذا جهل الفاعل، مثل أن تقول ضرب خالد، هذا يسمونه فعل مبني للمجهول. سمي بهذا لأن الفاعل مجهول، لا ندري من هو الضارب. جاءنا واحد دخل عليه قال ضرب خالد، ولا ندري من الذي ضربه، فهذا الفعل مبني للمجهول. خالد هنا في هذه الجملة سيتغير حكمه الإعرابي، لا نقول عنه إنه فاعل، يختلف الحكم الإعرابي. فلأجل ذلك اشترطوا أن يكون الفعل الذي يسبقه مبنيا للمعلوم حتى يكون هذا الاسم المرفوع فاعلا. أما إذا كان مبنيا للمجهول فالاسم المرفوع بعده سيعرب نائب فاعل. نائب فاعل، هذا تعريف دقيق للفاعل. نعم خالد، نائب فاعل، هو مضروب لكن هو نائب فاعل، ما يسمونه مفعول به. لأنه مرفوع، المفعول به منصوب. يعني المعروف في لغة العرب في مثل هذه السياقات أنهم يرفعون الاسم الذي يأتي بعد الفعل بهذه الصيغة، بصيغة المبني المجهول. فلذلك قعدوا هذه القاعدة بناء على ما سمعوه من كلام العرب وما استقرؤوه من كلام العرب، وجدوهم يرفعون الاسم بعد هذا المبني، بعد هذا الفعل الذي يأتي بهذه الصيغة، صيغة المبني المجهول. فوضعوا هذا النوع أو هذا القسم من المرفوعات اللي هو النائب عن الفاعل. الآن إذا قلت إنه مفعول به فالاسم هنا مرفوع، ونعرف نحن أن المفعول به يكون منصوبا، إذا ما يصلح نعرفه مفعول به. طيب إذا جيت تقول بنعرفه فاعل، نقول كيف تعرفه فاعل وهو ليس من قام بالفعل، ضرب هو المضروب. فلأجل ذلك صار في منزلة بين المنزلتين، لا هو فاعل ولا هو مفعول به، فقالوا النائب عن الفاعل. وسماه المؤلف عندك الفاعل المفعول الذي لم يسمى فاعلا، يعني وقع عليها الضرب لكن الفاعل لم يسمى، فاعل محذوف، فاعل محذوف. ها؟ ما في فاعل، لا ولا في فعل ونائب فاعل فقط. إيه لما حذف الفاعل هذا جاء وحل محله. يقول أكل محمد الطعام، تريد أن تحذف الفاعل، قل أكل الطعام. يعني الآن جهلنا الآكل للطعام، نجهل من هو، جئنا وجدنا الطعام مأكول، من الذي أكله لا ندري، هل هو إنسان أو حيوان أو غيره، فنقول أكل الطعام، هذا يسمى النائب عن الفاعل. ثم ذكر المؤلف عندك هنا أن الفاعل ينقسم إلى عدة أقسام. قال عندك وهو ظاهر ومضمر. الظاهر يعني الاسم الظاهر، سائر الأسماء الظاهرة، أو نقول الاسم الصريح، وبعضهم يقول الاسم الظاهر، قام محمد، أكل علي، ذهب خالد ومحمد وغيرها، هذه يسمونها الأسماء الظاهرة.
يعني ما عدا الضمير، ما عدا الضمير فيسمى اسما ظاهرا. هذا مثال. والضمير، الضمير ينقسم إلى أقسام: إما ضمير ظاهر أو يسمونه الضمير البارز، الضمير البارز. وهنا نقسم الضمير إلى أقسام. أول شيء يعني مثال الاسم الظاهر: قام زيد، كما مثل المؤلف. ومثال الضمير: نقول الضمير القسم الأول الضمير البارز المتصل، الضمير البارز المتصل. مثاله: ضربت خالدا. أين الفاعل؟ التاء. ضربت أنا، تاء عائدة إلي أنا، إذن هي الفاعل. هذا نسميه ضمير بارز يعني ظاهر موجود في الجملة. متصل يعني متصل بالكلمة، ليس من الضمائر المنفصلة. هذا مثاله. الثاني الضمير البارز المنفصل. مثاله: ما قام إلا أنا. أنا هنا ضمير بارز منفصل، إعرابه فاعل، ضمير في محل رفع فاعل. بارز يعني ظاهر عندنا في الجملة، منفصل من الضمائر المنفصلة. الثالث الضمير المستتر، يعني غير موجود في الجملة، نقدره تقدير. مثاله: محمد يأكل طعاما. عندك الفعل يأكل، هذا فعل مضارع مرفوع علامة رفع الضمة. الفاعل كما ذكر المؤلف لابد يأتي بعد الفعل، ما يمكن يأتي قبل الفعل. لو جاء قبل الفعل اختلف الإعراب. طيب، طعاما هل يصلح أن تكون فاعلا؟ لا. هل هذا الفعل مبني للمجهول أو مبني للمعلوم؟ الفعل هذا مبني للمعلوم، الفعل هذا مبني للمعلوم. إذن الفاعل هنا مستتر، الفاعل هنا مستتر، تقديره هو، تقديره هو. هذا مثال الضمير المستتر. وهنا لابد من تقدير الفاعل، أن الفاعل عمدة في الجملة الفعلية. أي فعل في اللغة العربية لابد أن يكون له فاعل، هذه قاعدة. عندنا أشياء يسمونها العمد، العمدة في اللغة العربية، وهي 4 أشياء: الفعل والفاعل والمبتدأ والخبر. الجملة الفعلية لا بد لها من فعل وفاعل. إذا وجد عندك في الجملة فعل ابحث له عن فاعل، إما اسم ظاهر أو ضمير متصل أو منفصل، بارز أو مستتر. لا بد أن تبحث عن فاعل لهذا الفعل. لا تستقيم جملة فعلية فيها فعل دون الفاعل. هذا ملخص ما يتعلق بالفاعل. إذن عندنا تعريف الفاعل، وعندنا أنواع الفاعل: إما اسم ظاهر أو ضمير متصل بارز أو ضمير بارز منفصل أو ضمير مستتر. هذا ملخص يعني ما ذكره المؤلف. لعلنا نترك البقية للدرس القادم إن شاء الله. وإذا ما تمكنا من إنهاء الكتاب في هذه السنة، السنة القادمة إن شاء الله تعالى. في سؤال؟ نعم. ضربت خالدا. ضرب فعل ماضي مبني على السكون، التاء ضمير متصل مبني على الضم في محل رفع فاعل، عائد إلي أنا. لكن
أنا الشخص غير موجود في الجملة، جاء الضمير محل محله، فيكون هذا الضمير في محل رفع فاعل. يقولون تاء الفاعل، يقولون تاء المتكلم، يقولون ضمير، كما يصلح. وخالد المفعول به منصوب وقع عليها الضمير. في سؤال؟ الله أعلم، صلى الله وسلم على نبينا محمد.